يا بابا الزيارة نتعنى اليوم زيارة ولينا مشينا نروح يا بابا الزيارة مشينا نروح يا بابا الزيارة زينب من جدب يا مرارة مشينا نروح يا بابا الزيارة صدق حسين نايم على الوطية بنيتي يا بابا شلون ما قالوا خطية صدق حسين نايم على الوطية عافية يا بابا شلون ما قالوا خطية شلون اتعب وانا بدوى الرقية فدوة شلون اتعب وانا بدوى الرقية واتعنى مشي ما اريد سيارة مشينا نروح يا بابا الزيارة مشينا نروح يا بابا الزيارة نتعنى اليوم زيارة ولينا نتعنى اليوم زيارة ولينا نتعنى اليوم لزيارة ولينا نتعنى اليوم زيارة ولينا نشوف هناك حمايل ضعينة نتعنى اليوم زيارة ولينا يا بنت شبيك جنك ما تعرفين صغيرة على المشي منا للحسين يا بنت شبيك جنك ما تعرفين صغيرة على المشي منا للحسين ما ظلتها مثل الحرة رجلين ما ظلتها مثل الحرة رجلين زين يطيح ونقيدين دينه نتعنى اليوم زيارة ولينا الزين يطيح ومقيدين دينه نتعنى اليوم نتعنى اليوم زيارة ولينا البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر نتعنى اليوم يا بابا شلون نايم فوق التراب هذا ابن المعدل شالع الباب يا بابا شلون نايم فوق التراب هذا ابن المعدل شالع الباب انا اقتل معلمه الدنيا الحجاب احد شافهم طول المناره مشينا نروح يا بابا الزيارة مشينا نروح يا بابا الزيارة نتعنى اليوم زيارة ولينا نتعنى اليوم زيارة ولينا نتعنى اليوم لزيارة ولينا نتعنى اليوم زيارة ولينا نشوف هناك حمايل ضعينة نتعنى اليوم زيارة ولينا يا بنتي اليوم اسولف عالسبايا راحن بلا سر وبلا حماية يا بنتي اليوم اسولف عالسبايا راحن بلا سر وبلا حماية حرق الخيمة بين بالعباية حرق الخيمة بين بالعباية نشوف الراس والدمع سكينة نتعنى اليوم زيارة ولينا نشوف الراس والدمع سكينة نتعنى اليوم يا بابا الزيارة نتعنى اليوم زيارة ولينا نتعنى اليوم زيارة ولينا التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر